انت شايفة نفسك أنثى أصلا؟ هو انت مبصيتيش في المراية ولا ايه؟ لا شكل ولا جسم ولا حتى خلفة. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. ما هو انتوا السبب في عدم الخلفة، ولا نسيتوا؟ ربنا ينتقم منك انت وأمك يا بايرة. شكلك كده وحشك ضرب زمان، بس المرة دي مش هضربك. أنا هجيبلك الحاجة اللي هتقهرك، هجيبلك ضرة تكتفيكي ليل نهار لعندي لما تموتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني جدا من القصة اللي فاتت، والنهاردة جاية لكم بقصة جميلة جدا وإن شاء الله تعجبكم. بس في البداية صلوا على الحبيب عليه أفضل الصلاة والسلام. ما تنسوش اللايك والاشتراك، ويلا بينا نبدأ قصتنا. أنا منال، عندي 19 سنة، متجوزة ليا سنتين. وبسبب المشاكل اللي في بيت جوزي، أهله كانوا السبب إن أنا أشيل الرحم. وحكايتي بدأت لما كنت بتخانق مع حماتي، وقالت: هو في ايه يا اختي؟ انتي ولا شبهنا وتخينة وبجحة كمان. انا معرفش ابني مخليكي على ايه، ولا اتجوز عليكي لعندي دلوقتي. جرى ايه يا حماتي؟ هو انا علشان بقولك لا ابقى بجحة خلاص؟ ايوه يا حبيبتي، انتي المفروض هنا علشان تسمعي كلامي وبس. لما اقولك على حاجة تقولي حاضر ونعم، ومفيش حاجة اسمها لا عندي. طيب ما هو عندك بنتك اهي، ما بتعملش حاجة وقاعدة 24 ساعة قدام التلفزيون. خليها تعملك اللي انت عايزاه. انا فعلا مش قادرة وجسمي كله متكسر. لا يا حبيبتي، مالكيش دعوة ببنتي، اللي فيها مكفيها. مش هتيجي انت كمان وتكملي عليها؟ هي علشان زعلانة انها اترفضت من العريس، بدل ما هي اللي ترفضه. ما تقومش تعمل بقى حاجة في البيت. انا لسه مرتبة وطبخة وكانسة عندي وعندك، وكفاية كده بقى. علشان انا تعبت، ولازم اطلع اخلص الغسيل اللي عندي قبل ما جوزي يرجع من الشغل. خلي بنتك يا حماتي تغسلك الغسيل. وسبتها فعلا، مرضتش اعمل لها اي حاجة تاني. ولما جه جوزي من الشغل، استلمته قبل ما يطلع عندي، وقالت: يرضيك كده يا محمود يا ابني؟ يرضيك مراتك تهاني وتبهدلني وما ترضاش تعملي اي حاجة؟ كل ده علشان طلبتي منها تحضر لي الغدا وانا اغسل الغسيل؟ قوليلي بس يا امي، هي عملت ايه وانا اطلع اربيها من اول وجديد؟ باين عليها كده نسيت نفسها. وبعد ما حماتي شحنته، طلع محمود عندي علشان يهزقني، وقال لي: جرى ايه يا منال؟ لما امي قالت لك ساعديني في البيت، بتشتميها ومش وافقتي تساعديها ليه؟ ابدا والله يا محمود، انا رتبت وكنست لها البيت، وطبخت لها الغدا كمان، وكانت عايزاني اغسل لها الهدوم. قلت لها لازم اطلع اغسل عندي في بيتي قبل ما انتوا ترجعوا من الشغل، وما كانش عاجبها الكلام. انت كمان لك عين تتبلي على امي؟ هي هتكدب يعني عليا ولا ايه؟ انا وقبل ما اخلص كلامي لقيته ضربني علشان خاطر حماتي ويراضيها، ويسمعها صوتي من فوق، وتقعد تحت هي وبنتها يضحكوا عليا ويشمتوا فيا. وتعدي الايام، ويجيب لي محمود سيرة الخلفة، ويقول: بقول لك ايه يا منال، انا نفسي بصراحة في حتة عيل كده يملى علينا البيت. احنا لينا اهو 5 شهور متجوزين ومفيش حاجة جت. طيب ما انا قلتلك قبل كده تيجي نكشف علشان نعرف المشكلة ونحلها. خلاص يا ستي، جهزي نفسك، انا كده كده حجزت عند دكتور الليلة دي. وفعلا جه الليل، ونزلنا ورحنا عند الدكتور، وعملنا التحاليل اللازمة. وصدمني لما قال لي: انت يا مدام مستحيل تخلفي وانت بالوزن ده، لازم تخسي على الأقل 40 كيلو، وزنك حاليا معدي 100. ليه يا دكتور؟ ما أنا بشوف ستات تخينة كتير قوي وبتحمل وتخلف عادي. يا أستاذ محمود، مش كل الستات زي بعضها، وهنا السمنة عاملة للمدام مشاكل، وعاملة لها تكيسات على المبيض، وده هيمنعها بصراحة من الحمل. بعدها رجعنا البيت، ولقيت محمود بيقولي وهو زعلان: ابدأي خسي يا منال، علشان أنا بجد نفسي أشوف عيالي. أصحابي كلهم بقوا أبهات، إلا أنا الوحيد اللي فيهم لسه ما خلفتش. بس انت اللي كنت طالب مني أتخن يا محمود، ازاي هخس بعد ما تخنت ده كله؟ انت مش شايف أنا بقيت عاملة ازاي؟ أنا طلبت منك تتخني شوية صغيرين بدل ما كنت رفيعة قوي. مش كل ده، انت اللي فضلتي تاكلي من غير ما تمسكي نفسك. أمال لما كنت بآكل كتير ما كنتش بتمنعني ليه؟ انت عايزة تدبسيني في الموضوع ولا ايه؟ انا دلوقتي بقولك خسي، اعملي اللي عليكي وابدأي دايت، وبطلي اكل بقى.
بعدها نزل وسابني بعد ما اتعصب عليا. وفعلا حاولت أبدأ الدايت رغم إن الموضوع كان صعب جدا في البداية، لكن حاولت عشان خاطر أجيب له عيال وما يروحش يتجوز عليا. وبدأت أنزل في وزني، لكن ما كانش ملحوظ قوي. وكنت كل لما بنزل 2 كيلو أكافئ نفسي في يوم مفتوح. وطلعت لي أختي جوزي في يوم وشافتني وأنا بآكل قطعة جاتوه وقالت لي: هو انتي مقصوفة الرقبة مش بتعملي دايت؟ ولا هو انتي تخسيهم من هنا وترجعي تتخنيهم تاني؟ جرى ايه يا حنان؟ في حد يخض حد كده؟ هو وبعدين عملتي دايت يا ستي، ولما خسيت شوية كافئتي نفسي، فيها حاجة دي ولا ايه؟ هو انتي هتاكليهم من هنا وترجعي تزيديهم من هنا ولا ايه؟ المنطق الغريب ده. وبعدين اللي يكافئ نفسه بقطعة جاتوه اللي مليانة سعرات حرارية، هو اللي اقول ايه؟ ما انت صحيح مش متعلمة وجهلة ومش هتعرفي يعني ايه الكلام ده. ربنا يسامحك يا حنان، انت بتعايريني يعني علشان اهلي ما قدروش يعلموني؟ هو الفقر والغنى حد بيتعاير بيه ولا ايه؟ هما علموكي في المدارس كده تجرحي الناس اللي حواليكي بالكلام وتعايريهم يا متعلمة؟ انت ازاي تكلميني بالطريقة دي وبتطولي لسانك عليا كمان؟ ده انت نهارك مش معدي. وهجمت عليا ضربتني وما خلتش فيا حتة سليمة، وكنت بضربها أنا كمان علشان كنت عارفة جوزي مش هيحاول حتى يجيب لي حقي منها. وبعد أيام لقيت حماتي بتقول لجوزي قدام عينيا: بقول لك ايه يا محمود يا ابني، مش ناوي تخلف لك كده حتة عيل يشيل اسمك ويكون سندك في الدنيا؟ رحنا كشفنا يا أمي، والدكتور اداها علاج وقال لها السبب هو السمنة وهي بتحاول تخس. أما أنا يا ابني بقى جبت لك حتة عروسة اللي هتجيب لك العيال وتملى عليك البيت، جميلة ورفيعة جسمها كده زي بتوع الأفلام. هي مين دي يا أمي؟ وبعدين هو أنا قادر على مصاريف واحدة لما أجيب كمان واحدة أصرف عليها؟ أميرة بنت خالتك جميلة ومن سنك، بيضة وحلوة ورفيعة، مش زي الدبة اللي عندك دي تمشي معاك تتكسف تقول إنها مراتك. هو في ايه يا حماتي؟ بتقولي الكلام ده كده في وشي عادي؟ وبعدين جواز ايه اللي بتتكلمي عنه ده؟ هو انا مقصرة في ايه ان شاء الله؟ ما انا بحاول اعمل اللي عليا وبخس علشان اخلف العيال اللي نفسكم فيها. جرى ايه يا محمود؟ هو انت مش شايفها بتكلمني ازاي؟ مش تقوم تشكمها وتلمها؟ مش شايفها بتقل ادبها على امك ازاي؟ في ايه يا منال؟ مش محترماني ولا مقدرة وجودي خالص. انا هربيكي دلوقتي عشان تعرفي تتكلمي مع امي بعد كده ازاي. وهو انا بقى قلت حاجة عيب ولا حرام ولا حتى جيت جنبها؟ انا بتكلم كده عادي، ولا الكلام العادي دلوقتي بقى قلة ادب؟ وفعلا ضربني بالقلم. ورحت قعدت عند بيت اهلي وكنت زعلانة وقتها. قعدت عندهم شهرين وكنت تعبانة جدا من اثر الضرب، وهو ولا اتصل بيا ولا عبرني. ولما زاد عليا التعب والدتي قالت لي: بقولك ايه يا بنتي، ما تجيبيلك كده اختبار حمل، شكلك حامل. اصل الترجيع ده مش من اثر الضرب، والضرب ما يخليكيش تعبانة لعندي دلوقتي كده. منين بس يا امي؟ انا خلاص فقدت الامل خالص، كله بسبب السمنة. انا شكلي مش هخس بعد التخن ده كله. منه لله جوزي هو اللي كان عايزني اتخن، وهو اللي ما كانش عاجبه جسمي، وانا اتخنت علشان املى عينيه ويا ريته طمر فيه. روحي يا بنتي واسمعي مني، انا حاسه ومتاكده انك حامل. جيبي الاختبار وجربي، وان شاء الله ربنا ينفخ في صورتك وتطلعي حامل. وفعلا جبت الاختبار وجربته وطلعت حامل. فرحت جدا ورحت لجوزي علشان اقوله، رغم ان ليا شهرين ما عبرنيش وانا في بيت اهلي. ولما قلت له كسر فرحتي وقال لي: ويا ترى بقى ده ابني ولا ابن مين؟ ليكي شهرين عندي بتووكي وراجعالي دلوقتي بتقولي حامل؟ انا شكلي هوديكي في 60 داهية. منك لله يا محمود، دي كلمة تقولها لمراتك؟ انا جيت افرحك ان انا حامل، وتعالى نكشف يا سيدي، شوف ده ابنك ولا مش ابنك. وانا مش مسامحاك على الظلم اللي انت ظلمتهولي ده. ولو طلع مش ابني يا منال، هيبقى نهارك مش معدي. هوريكي ايام عمرك ما شفتيها وهبهدلك في المحاكم. بعدها نزلنا كشفنا، والدكتور قال لي إن حامل بقالي 3 شهور، ولازم أخلي بالي من نفسي علشان ممكن من أقل حاجة ينزل لا قدر الله. بعدها قلت لجوزي بعد ما رجعنا البيت: شفتي بقى إنه ابنك وانت ظلمتني؟ مش مسامحاك على الظلم اللي انت ظلمته لي ده يا محمود.
ازاي تشكي فيا بعد العشرة دي كلها؟ عمرك شفتي مني حاجة وحشة علشان تشكي فيا كده؟ ما هو غصب عني برضو يا منال، انتي ليكي شهرين غايبة وبعيدة عن البيت، ولا حتى اتصلتي بيا ولا عبرتيني ولا سألتي فيا، مع انك انتي اللي غلطانة اصلا. على العموم ارتاحي علشان العيل اللي في بطنك. ومشي وهو فرحان اني حامل، لكن اخته ومامته ما عجبهمش الكلام. وبعد شهرين عرفت انهم توأم. كنت فرحانة بيهم جدا. محمود كان فرحان هو كمان، لكن اخته طلعت عندي وقالت: جرى ايه يا زفتة؟ هو مش امي بتنده عليكي ليها ساعة؟ ما بترديش عليها ليه؟ ولا انت خلاص مفيش حد هيقدر عليكي؟ عايزة ايه يا حنان؟ سيبيني في حالي. ها انا حامل وتعبانة ومش قادرة اطلع وانزل السلم كل شوية. وبعدين مامتك هتكون عايزة ايه مني غير ترتيب وتنظيف؟ هو انا قادرة اخلص بيتي عشان اخلص تحت؟ وبعدين ما انت موجودة اهو، بدل ما تقولي اساعدك عايزاني انزل اخدمك؟ على كده بقى الحمل هو اللي هيخليكي بجحة، وكمان عايزاني اخدمك وبتطولي لسانك عليا؟ ده انت بنتي قلة الادب بصحيح. شكلهم نسيوا يربوكي في بيت ابوكي. ليه الغلط ده بقى؟ انا غلطت فيكي علشان تغلطي فيا؟ اهو انت بقى اللي مش متربية. انا سكتلك كتير، بس بعد كده مش هسكتلك تاني. طلعت علينا حماتي وسمعتني وانا بشتم بنتها وقالت: جرى ايه يا بنتي ميرفت؟ انت جاتني بنتي في بيتي؟ اذا كنت ما اتعلمتيش الادب يا حبيبتي في تابوكي، انا علمهولك هنا. هو انتوا الاتنين هتيجوا عليا ولا ايه؟ بنتك اللي غلطت فيا الاول يا حماتي، طلع تغلط فيا وتقول يا شر اشتر. انا كنت قاعده في حالي وكافيه خير شري، ولا هي بقى علشان فاضيه ومش وراها ولا عيل ولا تايل ولا جوز تجري وراه جاي تزهق فيا؟ هو انتي بتعايريني علشان انا لسه متجوزتش؟ طب انا بقى هوريك الزهق على اصوله. ونزلت ضرب فيا هي وحماتي لعند لما قعدت انزف، ونزلوا وسابوني مرمية. ولما جه جوزي وشافني بالمنظر ده طلب ليا الإسعاف. وفي المستشفى الدكتور قال لجوزي: المدام حصل لها إجهاض بسبب العنف اللي هي أخدته، لازم نشيلها الرحم، لأن لو قعد أكتر من كده ممكن يضرها. يعني إيه الكلام ده يا دكتور؟ وعيالي؟ ربنا يعوض عليك يا أستاذ محمود. إيه يعوض عليا إيه؟ ما أنت بتقول هتشيل الرحم وتقول هيعوض عليا؟ ده منين إن شاء الله؟ هو اللي خلقها ما خلقش غيرها ولا إيه؟ بكرة جوازك ستها وتخلف العيال وتملى عليك البيت. ولما فقت من العملية والدتي كانت جنبي وقالت لي: أنا عايزة أقولك على حاجة يا بنتي، واستعوضي ربنا في اللي حصل. إيه يا ماما اللي حصل؟ إيه العيال جرالهم حاجة ولا إيه؟ فين عيالي؟ هدي أعصابك يا بنتي، اللي هقولهولك ده أصعب من نزول الأولاد. انتي شلت الرحم يا بنتي وأجهضتي كمان. العيال ربنا يصبرك ويكون في عونك يا حبيبتي. يعني إيه؟ أنا مش هخلف تاني؟ والأولاد كده خلاص ضاعوا مني؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، هما السبب. أنا عمري ما هسامحهم عمري كله. قعدت منهارة وزعلانة على اللي حصل لي 3 شهور. ما كنتش بكلم حد فيهم ولا حتى جوزي. وبعدها صدمت من أخت جوزي لما جت تغيظني وتقولي: ايه يا حبيبتي مش خلاص ضاع الحمل بقى وتنزلي وتشتغلي في البيت؟ ولا انتي هتفضلي كده ملكيش لازمة كتير؟ خلاص وقت الحزن خلص. انتي ليكي يا عين تتكلمي بعد اللي انتي عملتيه؟ ما هو انتي السبب في حزني. خليكي انتي يا حبيبتي في حزنك وهمك، وانا جوز اخويا ست البنات، واحدة فرفوشة وتدلعه وتهنيه كمان. مفيش احلى من اميرة بنت خالتي تنفع تكون مرات اخويا. هو انا مش مالية عينك ولا ايه؟ هو بعدين يتجوز او ما يتجوزش انتي يخصك في ايه؟ هو انتي لازم تعكنني عليا والسلام؟ هو انتي شايفة نفسك انثى اصلا؟ هو انتي مبصتيش في المراية ولا ايه؟ لا شكل ولا جسم ولا حتى خلفة. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. ما هو انتوا السبب في عدم الخلفة ولا نسيتوا؟ شكلك كده وحشك ضرب زمان، بس المرة دي مش هضربك. انا هجيبلك الحاجة اللي تقهرك، هجيبلك ضرة تكتفيكي ليل نهار لا عندي لما تموتي مقهورة. وسابتني ونزلت وانا بفكر في كلامها وان ممكن محمود فعلا يتجوز عليا. في الاول كان فيا امل، دلوقتي مفيش امل خالص. واول ما رجع محمود من شغله كلمته بكل صراحة وقلت له: قولي الصراحة يا محمود، هو انت ناوي تتجوز عليا زي ما اختك بتقول؟ هتتجوز بنت خالتك؟
بصراحة بقى يا منال انت خلاص ما ينفعش تخلفي، وانا مش هكون مربوط قصادك طول العمر. انا نفسي في عيل يشيل اسمي ويملى عليا البيت، وانتي مش هتقدري تعملي الحاجة دي. وكويس قوي ان انا صبرت عليكي 3 شهور وما اتجوزتش على طول. دي حاجة المفروض تشكريني عليها اصلا. اشكرك على ايه؟ ما انتوا السبب في عدم خلفتي، وفي الاخر عايز تستغنى عني وتجيب لي ضرة تكتفية ليل نهار. ولو خلفت كمان يبقى انا مليش اي لازمة في البيت غير ان انا اشتغل خدامة ليك وليها ولامك طبعا، اللي هي السبب الرئيسي في عدم خلفتي. ما هي لو مربية اختك صح ما كانتش ضربتني من الاول وسقطت العيال اللي في بطني، ولا حتى كنت شلت الرحم. اللي حصل حصل بقى، مفيش داعي نفتح في الماضي. وبعدين مين قال ان انا هخليكي بعد ما اتجوز؟ انا مش هصرف على واحدة مش هستفاد منها بحاجة. انا هطلقك يا حبيبتي لو عايزة تستني لعند لما اتجوز، وهتكون حاجة قدام الناس تطلقي بيها براحتك. لو عايزة تطلقي دلوقتي يكون اوفر. كمان حسبي الله ونعم الوكيل فيك وفي امك وفي اختك البايرة اللي مش لاقية حد يلمها. انا همشي دلوقتي بكرامتي احسن لي، وورق الطلاق توصل لعندي. انا هدعي عليك كل يوم لعندي لما ربنا يجيب لي حقي منك، ومش مسامحاكم ليوم الدين. وفعلا مشيت من عندهم وقعدت عند بيت اهلي. محمود طلقني واتجوز اميرة بنت خالته، وانا نزلت اشتغل في حضانة اطفال زي دادا كده، اهتم بالاطفال اللي عندي سن 4 سنين علشان اعوض النقص اللي عندي. هما مش ولادي، لكن حاجة تصبرني وعلشان اساعد في مصاريفي مع اهلي. هما برضو فيهم اللي مكفيهم. وفي يوم بعد 6 شهور من شغلي في الحضانة جالي ولي امر الطفل وقال لي: تسمحي لي يا انسة منال اتكلم معاكي كلمتين برا الحضانة؟ خير يا استاذ ناصر، اتفضل اتكلم. بعد إذنك يا أستاذة منال، دي حاجة خاصة ما ينفعش أتكلم فيها هنا. لو مش مرتاحة إن احنا نتكلم برا ممكن تديني عنوانك أجيلك أنا ووالدتي لعند البيت. وقتها فهمت قصده وإنه عايز يتجوزني، واديته عنواني فعلا. وجالي هو ووالدته وقال لي: والدتي أنا راجل عندي طفلين ومراتي توفت، وكنت طالب إيدي الأنسة منال تراعيني وتراعي العيال وتكون ليا زوجة صالحة في حياتي. أنا عارف إنها مطلقة علشان كده اتجرأت وأخدت الخطوة دي. طيب يا ابني انت عارف إنها ما بتخلفش وشايلة الرحم؟ أنا لو خبيت عليك حاجة زي كده هكون كدابة، وأنا مش عايزة بنتي تبتدي حياتها مرة تانية على كدبة. ممكن تكون انت عايز تخلف تاني. أنا ما عنديش مشكلة إنها ما بتخلفش، الحمد لله أنا عندي ولدين ممكن تعتبرهم أولادها هي كمان، لأنهم لسه صغيرين وهيكبروا على إيديها بإذن الله. وأنا موافقة أتجوزك وأربي ولادك وأهتم بيك وبيهم، بس عايزة منك تصوني وتجيب لي حقي لو اتظلمت، وما تجيش عليا في يوم وتتخلى عني. إن شاء الله هتشوفي راجل بجد وهكون عوضك بإذن الله. أنا بجد شايفك أجمل ست في عيوني. وفعلا اتجوزنا واهتميت بالأولاد، وهو كان عوضي اللي ربنا بعتهولي. والعيال كبروا وبقوا يقولولي ماما، رغم ان هم عارفين ان انا امهم مش الحقيقية واني مرات ابوهم، بس انا كنت بعاملهم بما يرضي الله وكأنهم عيالي وعوضي. اما عن طليقي فهو خلف فعلا، وسبحان الله واللهم لا شماتة، الطفل جه معاق. وأميرة سابت لهم البيت ومشيت ومرضتش تربي ابنها ولا تهتم بيه، وهو مش عارف يتصرف ولا يربي لوحده، وأخته وأمه مرضيش ربوه. أهو فعلا ربنا كرمه بالعيل اللي كان نفسه فيه، لكن في نفس الوقت كان العيل عقاب من ربنا على كل اللي عمله فيا هو وأمه. أما أخته وقفت ل40 سنة ومحدش اتقدم لها ولا حد عبرها بسبب الزيت اللي وقع على وشها وهو بيغلي، ومحصورة على نفسها، وكل أصحابها بيعايروها إن هي لسه ما اتجوزتش، وكفاية عليها قوي إن هي تتحسر على نفسها وأمها هي كمان تتحسر عليها. وفي يوم طليقي رن عليا من رقم غريب وأنا ما كنتش أعرفه. اديت الموبايل لجوزي علشان يرد وقال له: أنا محمود طليق مراتك، كنت عايزة أعتذر لها وعايزة تسامحني على كل اللي أنا عملته أنا وأهلي فيها، علشان دلوقتي ده كله بيترد في ابني وأنا بتمنى ربنا يشفيه، ومش عايز حاجة أكتر من كده في الدنيا. أتمنى توصل رسالتي ليها، وآسف لو كنت أزعجتكم. أنا مش شمتانة في الطفل الصغير ولا شمتانة في محمود،
وبتمناه بجد ربنا يشفيه، لكن ده كله كان عقاب من ربنا. ودي كانت نهاية قصة النهاردة. لو عجبتكم ما تنسوش لايك واشتراك للقناة علشان تشوفوا قصص جديدة كل يوم. سلام.